يابا الكلام ده يكون وراش رجاله، انما انا اخوها، انا سندها في الحياه، تقدر الست اللي معاك. هتمد ايدك عليها وبعد كده هقطع وشك نصين. اللي بيخبط كده؟ لا هو فين؟ في يا عم انت قوم كده قوم كده قوم كده. يا عم ايدك عليها بتاع ايه؟ يا عم انا ايدك حر، عليها بتاع ايه؟ انا حر اعمل اللي انا عاوزه. اعمل اللي انت عاوزه بتاع ايه؟ ده كلمه راجل محترم. اقول لك ايه استنى انت، دي مراتي، انا حر اعمل اللي انا عاوزه، اضربها اموتها مالكش فيه. يابا الكلام ده يكون وراش رجاله، انما انا اخوها، انا سندها في الحياه، تقدر الست اللي معاك. هتمد ايدك عليها وبعد كده هقطع وشك نصين. اقعد بقى. انا كلمتك بدل المره 3 4 مرات، ومفيش ولا مره جت معاك فيهم. تفتكر احترامي ليك ضعف؟ لا يا عم انا مش ضعيف، انا متربي. والست دي مش عارف تصونها، انا هاخدها عندي البيت هصونها، ولما تبقى راجل محترم تعرف يعني بيت وتصونه وابقى اطلبها. يلا يا بنت روح لم هدومك، يلا.